سلام سلام كرات تختاتلتي كمي ኣለኹም ሕና እግዚአብሔር ይመስገን ሰላም ኢና ንስኻትኩም ግን ኣብ ዘለኹም ሰላም ክትኮን ለይ ናይ ኩሉ ግዜ ትምኒተ ዩስክ ቭሎግ ክነሪአኩም ቭሎግ ማለት እዩ ከመይ ከም ወድሓን ዲኹም ያው ዝቀኔት ቪድዮ እያ እዚኣ ማለት እዩ ያው ድምፂ ንምምላእ ስለዚ ተሞቾኒ ያው ስራሓት በዚሑኒ ቢዚ ኮይነ ማለት እዩ ሽሮ በርበረ ገለ ከዘጋጁና እስኪ ቭሎግ ክነሪአኩም ላይ ለማዓንቲ መጀመሪያ ግዜ ከም ዳግና ኦተስ ቁርስና እናሰራሕና ኢና ወተስ ተፈልጥዎ ብጣዕሚ ጽቡቅ እዩ ሃይ ፕሮቲን ዝኾነ ምግቢ እዩ ብላዕሊ ዝኾነ ነገር ንዓኻ ዝስበለካ ንስንስ ሰብልካ ክትበልዖ ከለኻ ብጣዕሚ ጽቡቅ እዩ በተለይ ስፖርት ንትሰርሑ ገለ ሓይልኩም ድኽም ንዝብል እና ከምዚኣ ጌርና ኦተስና ኣብሲልና ኣለና ኣብ ዓዲ ዓረብኩም ከለና ሾርባ ንሰርሖ ነርና ብጣዕሚ ጽቡቅ እዩ ጾም ውዕሎም እዚኦም ሾርባ ዝሰርሑ መብዛሕትኦም ኣብዚ ከዓኒ ኦቾለኒ ዝስጥሕኒ ወተስ በቀዳማይ ዘዘጋጀሁ ወይ ብላዕሊ ዝንስንሰሉ ዘለኹ ጽቡቅ ስለ ዝኾነ ካብኡ ብላዕሊ ከዓ ንበናና ከምዚኣ ገይረ መዓር ተትህልዋ ከዓ ጽቡቅ ነይራ ወላላ መዓር ግን መዓር ያው የብልኝ ዘለኹ ከምዚኣ ጌርና ከዓ ሻሂና እናፍላሕና ቁርስና ማለት ኮይኑ እና ከመይ ከለኹም ሽሮ በርበረ ካልኦት ምጥናት ስፈታት ገለ ሰድድየ ኣሕዋተይ ኣዘዛኒ نابز جلو هنا عادي كسدل كنخالية طلفي شوفون زي جلو هنا بتصبغ ليميلة كسدل كنخالية سلازي أزانا أخن يهو قرصنا خاني كبدي أقرنا صبابي أنا قراريبنا لنا مالتيونا ما أدى تقريبا الله ومع الجزاي طعام مسكنا والناينا طعامتها إلنا نخلصنا يينا طعامتها ناتبلايات صبغت قرص يا متشم حازن السخاتكم قد እና ሓዙታ ጣዓሙታ እናበልና ኢና እዚኣ ከዓ ሻሂና እናቀዳሕና ኢና እና ስለዚ ከምቲ ዝበልኮን ኣሕዋተይ ደቆልዓ ስለ ዝኾንኩ ኣብ ገዛ ሓደ ስራሕቲ ክሰርሕ ደስ ስለ ዝብለኒ ወፂተ ዝሰርሕ ደስ መለኒ ግን ቆልዓ ሒዝካ ገለ ንእሽተይ ቆልዓማ ከቢድ እዩ ስለዚ ኣዘዛና ሽሮ በርበረ ገለ ነሰድድና ከምዚ ጌርና ኣሽግና ካብኡ ድሓር ትእዛዝ ስለ ዝነበረኒ ንፖስታ ቤት ስለ ዝነበረ እዚኣ ናይ ቀዳም ቭሎግና እያ تأزاس لازنورن بربري كم زي أكيرن عشقل يبعال جزاي أمسكنا عليه بعال جزاي كم زي أكير يحجز النيو أنا ولا بربرة مراي امتحان يحجز جن كم زي أنا تحينك أميمة كم زي كذا جوا كله نص عني كم زي جيرو بكيلو نمزنة كم زي أبيلك كيلو رجالنا ناكل تخيلو رجالي إيش جالي كم زي أجرنا كعني نو بوستا بيت كن كيدنا مالتيو زي خير زلو نو هولنديو زي هولندا يتعززيو كنا خدت السبات مالتيو هولندا 4 بس يقاطامي ننبذ الاخ خنغرك ني حوات كيلو نختفلتا هولندا 4 كيلو يزفقد كاو اي فقدن جن نحان تغزي نملاخي برا او نحلخا خندزدل خاي كيلو خطوت تغلها جن 4 كيلو اي مجمريا غزز مصقا قصيل يسعب مالتيو كمزي اغرنا بوستا بيت وسيدنا ين اشغنا انا 4 كيلو 13 شحن 294 وليعمنا مالتيو ملاخي نار 4 كيلو شو ما تخيله يا سديده سلازي هولندا حسب انا نار 4 كيلو يزفكر نار 4 كيلو 13 شحن 394 ياو 300 مالتيو كمزي اجرنا نامزنا يعينا ميزان انت حالفه اي حلفو خان يوم ويك فللا ويك عقنس يمزولها أنا يا بتاناي تأش محاسبة كوبزات بفيسال أنت خوين تجر يقولن بكارتون أنت خوين جن قدني ها نايتا كارتون حسب تكنس الله خم قط أم خاني أبي خصوم ناي وشتها قردي أجلس لزلة كارتون كم زي أجرنا حق النايا مالت كارتون كاري أكن لا يبليو كم بخوم زي سايز يوم دي اتش ال زسدو كاو بتا كارتون يوم زخفلخا سكابتا كيلو تملد دلايكا خطوت ولا تخلايخا كاب انت حالفا غن اب قصلاي قصر يوم زسغروخا زي 5 قصريا 5 قصري 10 كيلو ايا تحز 10 كيلو تملد نا 10 كيلو واغا يكون ناي غلي يكون معاري يوم زخفلخا مالتيو سلازي كرملس كلنا خان همزي حامل غزي امسيه او غزان حامل نابسلنا اينا مالتيو كم زي أنا كم نايديت أنا كم ناي قدم جري حمل زبسل مجمرة بسلومه كأود حركة عني خدكت بيلخ عام يسب زيتن بشجرة قلوة مالتي كم زي أجرنا نجرنا مسحنا قرنا كتزازات دليا بس كنا كنسدل كنا شرو بربرة أززانا قطر سلكي عبسكرين كم زي أمي تيزلخو 0 9
0994 يو عززانا خبلكن أوفتو سفوقنا ولا سفقن يو كاب كيلو اللي على سلا زخفلوها بتعبون بزحيم زخفلها أبتحسب جيكن عززاني مالتيو راح ندلينا انتي كوني يعني سفس كمي كمي الأخ كمي كيخفل كعني كمي كم زخفل ناي صفات كعني اب فيديو سريع عميت الكنا له بدي اتش ال كمي كم تسدد بوستا كمي كم تسدد كم دي اجرنا مسحنا بلا لنا كعني يا بنانا مستياتنا بنانا مستياتنا كش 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 نابلنا اينا كم دي اجرنا بعد كزي بنا ابدق يبنا زفلح كم تزبل كون يا قلعه قلت قلق قون كله حور حق بلا له كم دي اجرنا بنانا قط نابلنا اينا الناس كي أغتاي كبلك ندلي أي أساساني أدخل على حاجة أنا كبلك ندلي أبغى زاخوين كتسرحكم دي أونلاين نصب أنا قررت تتقمنا له يدس زبل كم زي مرت كابس إلنا جنزب نقفلنا واي فاي جرا بيزنس يقول لك كله تري يقول لك تيك توك لو من أونلاين بيزنس يكونوا سلازي بتصبق بربرة بتصبق شروط حني يكون نايقعات يكون مت يكون حلبات يكون كل الصفات نجاراتكم كم تدروا إذا لهم صبوا ما بلعوا قرصتها صبوا ونوركم ما سوي ما سوي كنسدل كنينا عززاني حواتي كبلك كانوا فوتوا بنانا خمتي أكلنا بنا كميري إخنا كل جزء بتقولوا لك تصدق خيت بلان حدرة تايدا أقرأ تخلي حسك قلعة أو تقول أي ستة حوق عني عبر حيغز ولا أمي كمارتي تجيبنا الناس عني أو تفلحوا مالتي سلازي كم دي أيانا يجزانا قعدك نازعوي مالتي ياو ناتان دقيش إنا بنا نست نيرنا جن ياو قدامي أول مستنا بكال أي تسي كم دي أجي روح فاندش وفت وعاتيو فاندش انزحم باشوني هبن نقول له ما هاب سرحية ناتان وهابيو لك قديتات نقطة لا مسلاخن قلعة هاك الرسك اللي مامايو اقرو ايدو بازي يجبت انتقين وهاب يجيبها ناتان كعن ايدو يجبت النير مالتنا وهاب يو مالت يديتات ناز مسلوات حق يسلزي هابن انتلقايو ناتان هابن انتلقايو وهاب يذبلك سلزي كم دي اي بنا أو سالساي بنا خد صوته هي اللهم مالتي وعلى جزاي سالساي بنا سلزي ستي صوته لي أزياك عنها مجات أمين هيك أي حساب هيك كمان تعزيزة نيرة كم دي أجيرك كمان من الزجاج كل أيام مالتيو زي الخنا كمان ما زي الخنا كسدل كنا خارجة وانا جن نايدي اتش ال ناي بوستا مجمريا واقع مطيق يدليو قال يا مبزحتين نايدي اتش ال واقع ناي بوستا واقع خيطيق اسر حال نايرا نايدي اتش ال واقع هندوزي كتب لان كلخا عني يدنقص مالتو እና መጀመሪያ ጊዜ ናው ዚ ዓዱዚ ክንደዩ በፖስታ በላኒ ከነገረክን ካውት እዝዛ ማቲና አምዚ አገርና ኸዓኒ ተአሽሙ ቅመምናና ቆላለና አይና ማለት እዩ አምዚ አገርና ካው ያውን ምስዳድዩ ማለት እዩ አይቀይሕ ፀብሒ ለሃኒ ሓንቲ አልዓን ስዊዝ خيد ያው ንስዊዝ بدي اتش ال يوكس ካብ 23 ሽሕን 400 يمزخول خادي اتش ال በዚ አጋጣም ዋጋ እናገነገሩ ከንከይድ እዚን ዘዘጋጅወን ዘለኹን ሽሮ በርበረ እየን 5 ኪሎ እዮም ንሓንቲ ግዜ ዝፈቅዱ ን5 ኪሎ ቁፅሪ 4 ካርቶን ከዓኒ 23 ሽሕን ያው 365 እዮም ዝርወ ግን ያው 400 ወልኦ 23 ሽሕን 400 ይኽፉልኻ ማለት እዩ በዚ አጋጣሚ ናይ ስዊዝ ጉን ፍለጣ ከምዚ አቢለ ቀላልየ የነለኹ ዘናይ ቀይሕ ፀብሒ ቀመም እዚ ጥሓሒነክ አሻሽ ገላየ ኩሉ ነገር ማለት እዩ ቲአን ሰዲደ መጽየ ያው ተኻልኦት ከዓይ እዛን ብጣዕሚ እዩ ዘንቀከን ማለት ሽሬጥ ጥዒምክን በርበረ ጥዒምክን ተመሊስክን መሓዙትክን ተሰዳለይ ካብ ልቢ ዘመስግነክን ይሕዋተይ ማርያም ካብ ዝጅምር ብጣዕሚ ጽቡቕና ሰራሕኹ እየ ኣጆኹ በርትዕ ትብላኒ ነዚ ስራሕ ንኽሰርሕ መጀመርያ ግዜ ተሓባበርክና ንቆልዑ ግን ብጣዕሚ እየ ዘመስግነክን أنا كم زياد كسرح كله نايد خام يزوسر برك بربرة كمان كبع على خدمة تاي كمان بتعمل خباريو صريح قاكم الذي وازم هالتيو كمان بربرة كبع على خن تقين تشكري ولين كم دي أجر الزكاة لان يخوز حفتنا شراء بربري ما مالتين كمان ممكن كم دي أبيل عشاشي جلان يخون السويزيين خدا من السويس كندي لكن إسران سلستن شحن أيو 400 خوابه مالتي سلاسي عززانا يا حواتي كم زي أجرنا كعنك نسد ناي دي اتش ال واقع نجرك ناي سويز ناي دي اتش ال يو ياو دي اتش ال 4 معلته وحمشت معلتي اتول كايو انا كم زي أجرنا كعني أو بعد جزاي كيلو كبس حلاي متشم أنا الدول عايه متشم مالته بزح زين شريك كدن
እና ኣዝዛናት ተፈላለየ ዙርያ ሹፎን ከምዚኣ ዝመሰለ ፅቡቃት ኣስሪሕና ክንሰድልክን ንኽእል ኢና። ፅቡቃት ሹፎናት ኣሎ። ስለዚ ናይ ሎማዓንቲ ብውዕለና እዚኣ ትመስል ሰስናይ ንዓኹን ክብለክን ያው ምእዛዝክን ንኣዘዝክን ኣተባብዓኒ ተደስፈ ኩሉ ነገር ክልኸክና ሰስናይ ንዓኹን ላይክ ሼር ሳብስክራይብ ኣይትረስዑ ፈትወኩ እዩ